السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة جديدة تصلح لعمل شال مستطيل أو بلوزة أو كوفية. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضل الله ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا النهاردة هو مضاعفات رقم 6. بفضل أضاعف 6 لغاية ما بوصل للمقاس اللي أنا حباه. هستخدم معاكم النهاردة خيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين، ده بيكون رقم 4 مع إبرة رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافة من الخيط وابتدي ألف الخيط حلقة على الهواء. بدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية زي ما اتفقنا مع بعض بنبتدي نكون مضاعفات رقم 6. الف الخيط واخرج من الحلقة اللي عند الابرة. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 وارجع تاني 1 2 3 4 5 6 وبفضل اكرر مضاعفات رقم 6 لغاية ما بوصل لمساحة كافية اشتغل عليها. 1 2 3 4 5 6 كمان مرة. 1 2 3 4 5 6. بالشكل ده عملنا مضاعفات رقم 6 أكتر من مرة. في البداية بسيب أول سلسلة عندي وأروح لرقم 2 أشغل فيها غرزة حشو. إزاي بشغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بدخل الحلقة الخلفية للسلسلة رقم 2، هسحب الخيط وهخرج معايا على الإبرة حلقتين، هلف الخيط وأخرج منهم. بعد ما شغلنا غرزة حشو هاخد 5 سلاسل من فوق. 1 2 3 4 5. هعد من تحت كام فراغ هسيبه. انا ده اخر فراغ اشتغلت فيه. بعد 1 2 3 وفي رقم 4 بروح اشغل غرزة حشو. غرزتنا النهاردة تقدري تشتغليها بخيوط شنجام ملونة او تقدري تشتغليها بلون واحد زي ما انت حابة. ارجع اكرر 1 2 3 4 5. بعد من تحت 1 2 3 بسيبهم، وبعد كده في رقم 4 بروح اشغل غرزة حشو. وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر باخد سلسلتين وهسيب من تحت سلسلة واحدة، وبعد كده بشغل عمود بلفة واحد. هكمل لنهاية السطر وارجع لكم نكمل مع بعض. كده بكون وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين. في نهاية السطر اتبقى عندي سلسلتين من فوق، هاخد سلسلتين مسافة 1 2 وهسيب فراغ من تحت، وفي اخر فراغ هروح اشتغل غرزة عمود بلفة واحد. ازاي بشتغل غرزة العمود؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا حلقتين، بنسيب بقى سلسلة تحت السلسلتين واروح لاخر فراغ ادخل اسحب الخيط واخرج. 3 حلقات على الابرة، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، يبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. بكده بكون اشتغلت عمود بلفة واحد. هرتفع سلسلة، هلف شغلي الناحية التانية. فوق اول فراغ بشغل غرزة حشو، ومن نفس المكان اللي انا واقفه فيه مش هاخد اي مسافات من فوق، بس هسيب من تحت السلسلتين وغرزه الحشو واروح فوق ال5 سلاسل. هشتغل 7 غرزه عمود بلفه من تحت ال5 سلاسل في نفس الفراغ. 1 2 3 4 5 6 7. بعد ما اشتغلت 7 عمود هروح بقى هسيب الحشو واروح ل5 سلاسل اللي بعدهم. اما اني انزل من تحت السلاسل على طول مباشرة، او بعد 1 2 وفي سلسلة رقم 3 بدخل اشغل غرزة حشو. من المكان اللي انا واقفة فيه هاخد 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. وهروح فين؟ لل5 سلاسل اللي بعدهم، وبنزل من المنتصف او بعد 1 2 وفي غرزة رقم 3 بشغل غرزة حشو. المرة دي يا بنات بعمل ايه بقى؟ بلف الخيط على الابرة مباشرة، مش هاخد سلاسل واروح للفراغ دوت اشتغل 7 عمود بلفتين. 1 2 3 4 5 6 7. في النهاية في السلاسل ال5 اللي باقية بعد 1 2 واروح اشتغل غرزة حشو زي ما احنا شايفين في الفراغ دوت. بكده بكون وصلت لنهاية السطر. اخر خطوة عندي بشتغلها ازاي؟ باخد سلسلتين 1 2
وهروح فوق غرزة الحشو دي اشتغل غرزة عمود ب2 لفة. ازاي بشتغل العمود ب2 لفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف 1 2، اصبح معانا 3 حلقات. ليه لفيت مرتين؟ لان طبعا معنى كلمة العمود ب2 لفة اني الف الخيط على الابرة مرتين. هدخل فوق غرزة الحشو الاخيرة وجاية بكيرف مايل، ما ننساش رقمها او عددها. هسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 4 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين بقى 3، بلف الخيط واخرج من حلقتين يبقى 2، بلف الخيط واخرج منهم بالشكل دوت زي ما احنا شايفين. ودايما في نهاية كل سطر هختم بغرزة عمود ب2 لفة وهبتدي بغرزة حشو. خلاص السطر اللي فات بس هو اللي كان عندي بنختم بغرزة عمود بلفة واحدة. برتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو والف شغل الناحية التانية. فوق غرزة العمود ب2 لفة بشغل غرزة حشو، وبعد كده ببتدي اخد 5 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5. هسيب بقى سلسلتين وغرزة الحشو، وهسيب من الأعمدة ال7 عندي كام عمود يا بنات؟ هسيب العمود الأول بس واروح للعمود رقم 2 وهشغل غرزة حشو. بعد كده هاخد 5 سلاسل مسافة، 1 2 3 4 5. هسيب 1 2 3 وهروح للغرزة اللي قبل الأخيرة أشغل حشو، 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، واروح فوق السلاسل ال5 اللي هنا دول في المنتصف بشغل غرزة حشو، 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هعد بقى، اسيب سلسلتين والحشو واسيب اول غرزة واروح للغرزة رقم 2 من الغرز ال7 اللي عندي الأعمدة، اشغل حشو، 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. بعد 1 2 3 وبروح لرقم 4 اشغل حشو، سلسلتين، 1 2، عمود ب2 لفة فوق غرزة الحشو الأخيرة. كده كأني كررت تاني السطر الأول اهو يا بنات. عندي زي ما كان عندي تحت 1 2 3 4 5، عندي فوق 1 2 3 4 5 هي. هبتدي تاني ارجع بقى كأني بكرر السطر اللي هو رقم 2، سلسلة وبلف شغلي الناحية التانية، بشتغل غرزة حشو فوق اول فراغ مباشرة، هلف الخيط على الابرة واروح فوق ال5 سلاسل اكون 7 عمود بلفة، 1 2 3 4 5 6 7. ال5 غرز اللي بعديهم في المنتصف هنا بعد 1 2 بسيبهم وبروح في المنتصف اشغل حشو او من تحت السلاسل على طول يا بنات. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وارجع تاني بعد 1 2. وافضل طبعا ان انا بشتغل فوق السلسلة نفسها رقم 3 افضل من اني اشتغل على السلاسل. انا صحيح بقول يمكن يعني يجوز ان احنا نشتغلها كده للبنات المبتدئات نسهل عليهم، لكن الصح والصحيح انك بتشتغلي داخل السلسلة نفسها علشان الخيوط ما تناش تتحرك معاكي. هلف الخيط على الابرة وداخل ال5 سلاسل بشتغل تاني 7 عمود، 1 2 3 4 5 6 7، غرزة حشو في السلسلة رقم 3، 1 2 دي رقم 3، سلسلتين، 1 2، عمود ب2 لفة في نهاية السطر. وبفضل اكرر سلسلة ارتفاع وبشتغل حشو، بفضل اكرر بقى زي ما احنا شايفين. بيكون شكل غرزتنا هو خلاص واضح وبان معانا قد ايه هي جميلة ومميزة، يعني حاجة سيمبل كده بسيطة لكن جميلة ومميزة في نفس الوقت. ولو عملتي بيها كوفية او شال او بلوزة هتكون في منتهى الجمال والروعة. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضل الله يسع امرا. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.